الزول سقول الزول في اللون أنصف في السون ذي تذويل النون ثفاث وسيرم ثفاث ثمطوث ثلاوين ثي حذايين ثي قيارين ثي المزيين ثي مغارين ثي نوضين ثي الوساثين الطاس نسمعون غرت مطوث ذي الفورستايا نيلاد نسيلي الونس ذي القذيش ذو وال ذو سيول ذا مقارن في تمطوث أيغر خاطر ستوق مزروي هجال جرث سيمي هلا ادو العناية تيكلت ثلها تيكلت تخص ادو العناية نورغاز ما إلا ذباباس ما إلا ذوماس ما إلا ذيون سيث وشول تسعة أوال فلاس تيكلي ذوق مزروي تجا ثمطوث التيلي دايما تظفر تابعة تكشم ذي السعود ذي الملكية في غوسيونية مبدل انت ثوراث مبدل ثم الدور ذي ثمورث النغ فتيران تللي ثمطوث ذي ثمورث النغ ثغال تكشم التلمذ وثقرا وثسن وثبض فزداويث وثولي ثغال امنتث امورغاز ذي الطاس انت غوسيوين الطاس انت غوسيوين منو تلاي فلاسنت ذا سميسين يزرفان في غوسي وينايا يعني ثمطوث التلي التاف إيمانس ممشى التاف أورغاز إيمانس هذا السيسننت في غوسي وين ذو بريد النس بلا ثبرانيث بلا يعطل بلا العضيل بلا في غوسي وين الشوم ذي الحيلة ذو كلح خاطرش ما نغال غلف هاما نتموسني أن في أطاس الخصلات ذي ثمطوث أطاس الخصلات ذي قرقازن وسين ذا كملن بعضاسن إيمانسن إذي سننسن بصح الحيل تاقلان تجا ثمطوث دايما غير ذفر فرننت وعنت غل القرن باش السوين سيق زرفان النس ودنوسيش هذايا باش اني لي ذي وكيل نفت مطوث نسد ستموسني باش نسنعث في غوسيوين قد تعطيل انقمو خاطرش ما نخسن نلحو غير الزاف ونظفر في مورا الجناس اقلان مقرنت سوازال نتموسني يلزم ثغمة التلي هميس جار ثمطوث ذو رقاز مثل ثمطوث تسليث مثل ثمطوث تانوط تالوست تامغارث ذي اللي ثنغ ذو التما ثنغ ذخالتني ثنغ مهلا ثمطوث ذي قنورار الخدمة تيم ضبرث السقراي ذي الزداويث هلا ذي السبيطار هتذاوى هلا ذي قمافاق نهرها طيارث في غوسي وينايا يلزم اذيلين تخاطرش ثيمورا قلان الحون تغرزاث الحون تسني ذي سان السن تنتغميوين وذي الحون ترى سير قازني غالحون تغير كانس الخلاث يلزم هذا السنت وانت تورا باش نسنوجو ثيم دوكا لنا سنت تسدنان اقلان الحون تغرزاث هيشت الدكتورة فاتحة حمارة سنيني الزول في اللام دكتورة فاتحة مرحبا يسم الزول ماس زردومي الزول أقدين أختل ميرثي ميدار ذات ذويل تنتفاث نسيرم أسيني عن يتمدكلتي ويمينا الزول عطيت صحة مدروح نخدم ليميسيون أكني الزولي وإذا غدي يسلنا مع سي داخل تمورث مع سي فران تمورث أسنينا ثلميرت يعني وكذا غدي يسحسسن في لو سوجي في لو سوجي يهضرن في ثمطوث وكذا سميسيون هنا ثنمير مسا فاتحة مرحبا ستنجيو ثنا في السن تنتث مسا بولحصان فاتحة والحصان فاتحة يمينة مازال تقدشت ذي الماستر مي تخدم ثغاوسة تنغمست ذامسة ذي تنغمست يعني ثغاوسة تثرارث وثلا يعني تخدمت وتسعى مكان هذه الزداويث الجزائر مرحبا اسم مسا يمينة بولحسان مرحبا يسك مسيو مس زردومي تنمرت من ديوضة تزويل تاكي كند مسلايا في تلاوين الساكي 8 مارس العيد تلاوين حوج نتارا كناس تلاوين تسودرث ازولك وكذا دي سميدين دي توالين ان شاء الله هاد نسعدي بالوقت يقرزن ثنمير ثنم نبذو ثراث وثلاث والتيلي في الزدق والتيلي فوفوس نتموسني بلا المزايزة بلا ينوغان بلا نسيدر القدر ما إلا ذوق غير مرقاز ذوق غير نتمطوث نخص أدن السيلي
امي يلزم كل يوم هذيك كم الوايض خاطرش وسين دغر الدونيث السن يعني مبدا الزوجيه لو كونجوان سيميلا سن يلزم هذا الحون يدس غريدس بلا يسحقر بلا ثيكلي من غال غير مزروي غير التاريخ مسافاتها الناف باللي ذوك مزروي اطاس نتغاوسيوين فرنت نترغوزيت نسحقر نسيدر المقام نتمطوث وثغال ثمطوث يلزم كان التظفر ارجاز ماشي هذا ميسن وذا ذي نفوس ذو نفوس وذا مليلا دائما تثالي ديبوندونت دائما تظفر ارجاز كشغل وتسعرها الغزر وتسعرها القوه وتسعرها في قوسي وين ياقي وثجيت دائما تذلع ثقذ ثذر اشوا غنتيني شنو تمسنا وذي لا سوسيولوجي علم الاجتماع الثقافي التربوي ثلميرث ماس زردومي ميد في كذا السقسيه كينيا يهضرنا في لا ديبوندونس دو لا فام دون ليستوار اي قيمت ميم لي زومبرانت داخل لا رياليتي سوسيال داخل لو موند كي مودرن لو موند لا تكنولوجيا كثوره شوي تجن اثقر ثمطوث الي ديبوندونت دون ليستوار ارثورا شوي تجن كاكيا dans l'histoire à Khatar bon il a excusez-moi pour le terme il y a l'ignorance donc le chatas la science imernio ou renare la ration ou fernara il y a pas le contact entre les cultures les guerres, il y a la présence de la violence, il y a la présence, fait effectivement les guerres, bon, comme nous connaissons des guerres, par exemple en Algérie, et les pays qui sont à côté, même nous avons colonisé les Français et les autres pays. Donc là, la guerre, donc les familles ont s'agrarant derrière ou la derrière شهرين ريمان ما تيسيوا ثمطوط donc ما تفرط ثمطوط عرفرا donc هذه اللي الدونجي من بعد après l'indépendance c'est vrai les grandes villes vingt les écoles bon tu vingt pendant la révolution et après les écoles nous c'est pas tout le monde qui a les mêmes chances l'égalité باش أضغرن donc l'inkhira أقارن أما ذي رجزنا ما تلاوين surtout la femme لا تخرت لوين وغريت لها donc يشتاقي لا créer la différence داخل le statut de la femme أما ذي la ville أما les zones marginalisées en dehors de la ville et on bat après les projets du sein après dans l'aide des femmes qui sont pas qui sont défavorisées parce que la zone d'estage elle est et tout ça voilà il est marginalisé تبعد وسعرها أطاس les chances باش اتسيليا تعيش دونيتيس يعني le plus normalement du monde donc مدنيا la femme elle n'est pas formée وفيغارا à l'extérieur et tout انشتاقيه كيتسجلت اين كتخدم ذي فرا ناخذ داخل البخام لو كومبورتمون ينس يتبع يركزن يلا داخل البخام يلها شو ثنيذ الخصوص ام حرك يعني ام كي بنادم يلحو ذي ليسباس ذي ثمورث ما المكثي الجدود النغلان الطفن كان يون ممكن شي طوح تنجم ثمطوطه تروح غرثاله تروح تخدم ما تقدش اي ديزلين بخان الجمال تباعد ايه ذاكيد نسيلي لا نوسيون دو ليسباس بوبليك مسايامينا ليسباس بوبليك دي ثمورث الجزائر يعرب باش نمسلاي في اللاس اي غير بيسك ما الا ذا زقاق نتثلاي في اللاس كشغل الزنقه هذا العيب ما الا ذا القهوه ماكش في القهوه هذا العيب ما الا ذا السوق ماكش في السوق ذا العيب يعني ليسباس بوبليك كل يغال ماشي نغ يغال نوفراني ونعلي مرا ندي ذا براني مي ثم الطوف نتساث ذي ليسباس بوبليك وتسافر ايمانيس يعني السن كان سي العتبه داخل بخام ذي لي زالونتور بخام
مي هذه لا موبيليتي جيوغرافيك، يعني ما نحرماس التلحون نقود فلاس ما تروح عندي تروح هذا ما توسد روطار اي غير توسد روطار. ذاكي لا نوسيون دو ليسباس بوبليك اي غير ثمطوث والسعر مكان دي ليسباس بوبليك والسعر مكان برا تنطوس وتسعيرة مكان برا اي غار دركازو تيجينا راه تسعة مكان برا اي غار باسكو يزاريت العار تنطقشيش تدلاله تزرن العار يتفاشولتيس وتزارنا راه داين يلهان زيك تو مطلن تما تلالد دا تنظلن خاصة كان لان تيلاون قال لي فيدي سفكيناني ما نتقم الزروي خاصة لا تيمتيو تنتقبيلالا اد نظن كنا نغالو مزروي نغل ديهيات انه يسمى كاهنه توغيت لاغين تساكل لي زوبستاكل تحكم ما اكدود ديفون داف مورت الناس تموت في مورتيس كنا دنا شويه زات مي ديكشم فرنسا فاطمه نسومر ترزاك لي زوبستاكل سي اون فام غوبال وتقبيله لا سوسيتي تو غنتير ديغا دغرن تلاون القران تتفرز فين الزاويه تغرى القران تدي باساك لي سباس بوبليك تفاق تحور فارومي تغرى تكشمر الحبس تموت خير يركازن لان يركازن يفكاني ما سني روميان فاطمه نسومر وتفكيري مانيس تموت مازال تدي تدرر ثوره مي جامي سنفكا غازال يمكن نفكا يركازن فاطمه نسومر تي جديت ليستوار مي جامي يتنحسيفا يركازن تتخدمش وخدمنا راه يركازن وكاين ونزريه راه يغار مي مد ناس ثاقرا ولا نرنا يقيم 7 سنين وكان ماشي تصنطوط جامي تيلي تقراولاني مي دات نستيلاونا كيخدم كتقراول عندها تصنطوط وين راه تجميل اني دات نستيلاويناكي جميله بوحيردي ديوت شو خدمن تين تصنطو فلاش ندو كتبنا راه خدم فلاس لي فيلمي مصريا خدم فلاس لي فيلم مي داك الجزائر شفتو مكان ساعه جميله بوحيرد اندات نستيلاونا كيخدمنا كتقراول 54 عندها تنسيلاوين الجزائر تيلاوين ذا العارض فرق خام ولا شتو فغا كنا تفضل داويضين نديري كما كنا دي شمت انت فاميل كما كا صافي ما فنيد باللي امشي فكي غنسقسي فاتحه دي تزواره يعني تغاوسا دائما سي دي سوكال ليستوار يعني تغاوسيوين ذا المعرض قيم ذي التاريخ ونقيم توجور هكا اون ريبرودوي اسكو الثوره مازال نستثرد في غوسي وينايا نحباس نتمطوط مامدي الورثه مامدي الورث وسنت سكاره ازرف النس ثرغوزي تياقي نيغذا سحقر نيغذا نحشم نيغ ديس ليغويزم سوسيال باش نقار ليغويزم نورغاز نيغ ليغويزم social, genre d'une inconscience sociale. C'est une inconscience, voilà, شعور جماعي. C'est une inconscience collective. عطاس الغاشي تخمي من داخل الفو روح لداخليس. C'est comme si سيد ونيد جوست. ناس قرنا استعرفت خطأ شائع خير من صواب مفقود. شغل l'erreur اللي éparpillée ومن بعد من يغال لو جوست يروح يقيم دو لو فو. دونك شو تقرض مسيو زردومي بون تنرد l'héritage تنرد le comportement ce qui يقيم د وين dans l'histoire Arthura. نمسي d'abord l'héritage داخل البخام. Les familles ils sont rares عندها les familles تسكن يليسن اسكن l'héritage تدما خام غتسوي القاعان غتسوي سوردين tout dépend. Mais لن les familles نظن تكن اسفي في القاعه غيغار باسكو يزمل الحال لا فامي نس وتسعر لا فامي بورغازيس رغازيس يموت دونك راه ويسي دي زورفلان شغل ستين الله مغيضه تاس تفكن لا تكرا لي سيتوياسيون اسفكن اي غار خاطر يزمل الحال رغازني تيوغن لا فامي نسن ديجا يقرب سي لي سن النظام سوا البعض لا فامي لا يكرا استيفك مي لا بلوبار وستكنرا كال Aïrar, ils interprètent comme ça, c'est comme si c'est مثبيليس la famille, une autre famille, ما كنا ديك شموينا. انت الحال لا فامي نموت في كذيلك نثني داخل لو جوجمون سن وتيتساوي راه كيلك سوا. نو غاسن توجور تخمم النيجاتيف. Or que يزمع الحال اللي فكرتو une famille, يزمع حال لا فامي ني خارج. يزمع حال ونا كنا ديك شمنا يقيم دي تناصفا. برويك يزمع حال سي ان بيان ديال لا فامي. Et il va faire un changement positif. C'est vrai, les situations, وين مسجلتنا داخل la famille, هذه يسخسر، mais en même temps, nous تيالنا
ادفكن اكلي اللي تسن يزما حد وميسن يزما حال مسقلي تسن تيزنز بصح هي مسافه حال مسا يمينه الا ان بارادوكس فكي غاسن يلي ومن بعد يلي قلنا ذي ذمن ذي الجثه ذي الروح ذي الايمان فكي غاسنت الطرف موكال وكذا في اللاس باسكو زارنا راه اللي كني ذان يسعى لانديبوندونس يسعى زارنت دايما طفاري فافاسني ثورا ما تفكنا كنا جوج تغال طفاري وركازني صافي انت بركازني مما كان الناس نفكني تو غادي يغال بركازني تا كي تيكتي قلاني لا سوسيتي الا قماشان كسا لقان كستيكتي ياكي بلي ما سفكا غير اللي كان فكرتي ليني نستعال داروان كسعي غاد ما دورتا كالي كان ديالي انك ماشي بركازني زمرا غتفكر زمرا غتزنزا زمرا اتي تفكر غير وراوي نكوني دواكين ساعات دينا باش ما تفكرهم يلي صافي ناس فكره كنا ثيوي وركازني باسكو توجور نتغي ما نتسقوا في ليتنا نتسقوا في ليتنا باسكو لي شاشه تيبروتيجين. Oui, en même temps, d'ordre gawalagian في l'héritage, زيك إمازي bon القبيل نغنزيك إمازيغان en général استكنا يليسن غير باسكو ما نولاش لي زوزين ولاش لي بانك ولاش داخل من دونك إذا القاعة يخدمن القاعة يخدمن أنوا تيخدمن القاعة على ليبوك دير كازني تيخدمن ماشي تيلاوين بون خدمتك كتلاوين تيفحير تحت راه تبدلت من الدور من الدور مي كيك سوا مازال طفل عندك تعيش دور ديال ليسباس التكنولوجيا كمي مازال لا تكنولوجيا العقب ولا غندو سياره مازال نزرفهم دائما طفاري وركاز ولا قراتي لي انديبوندون اتي لي تيجي يوت بابا سايمات والسعويه راه ماس عمومي ستونس فينا كالني اسينين وتيروحوا يريفارم كذا كالبابا تاوي ميا شويه هو خدمه يا ويت زنزا يا هو يخدمه باسكو ستان بيان اكن ورثا غيسم ادوارثا غاكال ادوارثا غو كاين يعني بابا اكن ادوارثا لي بروبليم ادوارثا غير الهان ادوارثا لهلاك توارث تو عيني لا تدورثا فوالا ثرا او ندسيليغ ثلاث ثوايض في تمطوث مانوغال دي ليستوار اي غير يلا الحرس ذا مقارن دي ثواش ولت تمطوث اسكو تهون يعني تضعف والسيناره وتسعر الرجاء نقذ في اللاس عطاس نحظات عطاس ومن بعد نسترساس باللي نتثذ الحرمه ودير نفك لو سامبوليزم الحرمه يعني اتنسترس ذوك مكان اين ولا شنو محرك وث الحواره يعني امكثيقا التفيما الناس ديال الغلاظ اولا يقيل الحرمه الشرف وذي يغال سامبوليزم ذا مقران والتقم ثقشيش سي المزي باباس يماس عميس خالتيس ولت ماس داس كل شيء لا كوميونيكاسيون كل ثلاث كل في تمطوث باللي انتذ الحرمه ثقي بيان سير تلجا تغال تيازيت تذلا مي الحرمه ذيك مانيس ذا الحرمه سي الخصلاث اني مازيغان سي الخصلاث نيوذانا غني السنعث الخصلاث سي الخصلاث ني روميين الي روميين الثورات تثرين في الحرمه مالغري رزمنا الطاس نتغاوسيوين يعني تيذت ذا الحرمه اني ثلا الحيله ثلا ثمي غيس تنوقذو ذاك الجين اذي قنثم تثغل الحرمه باش استقن البيبان الكل صحيح مسيو زردومي متقرا يعني في لا فيزيون سوسيال dans la vision sociologique la société à la femme تمقول الحرمه ثمطوث اي غار خاطر غيالمون صح ديجا من مقل ميم نكوني داخل لا سوسيتي سوفون ما روحنا تخطفن ان طون باش غتختارن اتزوجن ديجا يميتسن اسيني ناوي طمطوش وتقرغره سيني ملحنتيني زادنتيني خلاقا شغل لا فام كي كونفيان لا فاميليا ديجا انت وقبل الزوجه لا فاميليا هذه لين وخا من سن خدمن اتونسيون مشى تربينا مشى تدو مشى تكومبورتي مشى تلسم مشى عندها ثغار مشى ثغار سنات سوا اسكا تروح مبيض نغويها العوم اسكان ذاكينيا اثقرض وسي لا فام إلا تقرض في الحرمة تقرض قناس تيبورا وسي تيبوراني كينيا أمك توالي ليميتي
le champ de circulation de la femme est limité ou c'est limité là parce que bon ils mettent le hal par force ils mettent le hal c'est une protection كنت قرقره tout le temps بلي les familles حرسنا في السنسن تقوذ الله غالب parce que déjà dans le passé المسليده في la guerre المسليده فين لنا après la guerre المسليده في l'insécurité sociale donc l'insécurité اللي تبوسيا تفغي اللي سقوخا ما تحتغار يبض الوقت اللي ديال شم ولا دير كازنس نسوى نتورا الفراس نقارن في اتونسيون وما بالو الوغ لا فام دونك اسيولن من مقل داغني توجور لا فيزيون ناخذ حارت مطوث كنا نمقل ديجا ادني سطرو مثل لا فامي لو مو فامي كاد سي فام ودي كلاس كورغاز او اش فيغو السمانه راه الى فامي تجبد لو تيرم سو كورغاز. C'est vrai, Ergazil donne le nom, mais l'image, déjà sur le plan linguistique, même l'essentiel, il est basé en Artmatos. Donc, donc la femme, quand tu nous dis, c'est le support, tel que je dis, le support de la maison, donc il a à absorber bien, à te douer bien, à te comme il faut, à participer de la réalité sociale éducative culturelle dans les domaines نظن بكني قلق ماشي كني تخالف فين نقول تسعجي وي ذا سير وي ذي سير من السلامه تيلي هكا مي ماشي تيذتي لا امكن تدر تيذت مسايا مينان تدريت سترغوزيت ماسكولينيتي سوس حقر سوال ماشي ذا زدقان زات نتمطوث اني غزات نتقشيش يعني اكذو ذاياكي مانو ثلايس في مازيغن ذي زورانا ذا قراو ينسن يقن ايغر يقن بيسك ديما اقلان وصفضن ذي ثمطوث يعني ارجازا كذا ما يخدم الشوم ضروم ويرزا الحرمان تبربر ونسوسم فلاس مي ثمطوث ما توطف ام الامام ذي راضي غلط اسكو ذاكي ايغر ماشي الحرمه ورقاز ماشي الحرمه ورقاز باسكو سكميت تبدا الدونيت دركاز يكتفن تام الدورت نكون نزار تيثينا كي ديفلوب انا كيوزان زدات وغالت نطوتي ود لا ليبرتي نسايغا باسكو ركاز داين يفهم الدونيت يفهم بلي تمطوط نتاد النفس تمطوط دازكن الا قد فدنونا كني سين تودار ميثورا نكون مازال انا غير مورا يتدون مازال ركاز دايما يزال كومبلكس نيساتي ديالي مطوط ما كتزفينا غير ماني كدا ركاز ما ديليتي لا حكمه يمكن كتفنا بلي ميسيو طفاغا كالحاجه الا قادي لا حكمه غي وتما حكمه غي يما حكمه غي يثمطوتي وحكمه غير كدينا كدا ركاز غير ركازن من وين يديفلوب اني حوايج راك نادي زمان كنا نزارتو راه كل وين يغرن وكل داتي لي ثمتي ثغره كل ثمطوطه حتى في لا ليبرتي ناس حتى فاش تبغى يونو يغرياره ويزمر راه يفهموا تما الثغره تروح على ليترونجي ويزمر يفهم اي قبل يثمطوتي تخدم خيريس يونو يغرياره يقبل ثمطوتي سيميت تخدم دكيط تخدمي قد ليميت صافي واكي دائما نزرا اي بروبليم نكون يقولي لاني لا سوسيتينا داير غاز ويا غرياره وراه غرين يا غاز انت جنزا لي بورسونتاج شحال يا غاز لا يقارن باسكو الطاقات تيلاوين لا قارنت كنا تكسنت تاع قراني ثاكي لنا كانت لا ماجوريتي انت لو نقات ماشي بور لو سافوار جوست كنا تكسنت تاع قراني كنا ماشي جوست بور لو سافوار مي الغاز وشطحنو يقارنا كان جوست بور لو سافوار باسكو انت يغران ويغري على دار غاز يمكن كي قارن جاتي لون اثو يغري على دياوتين يغران صافي كونكلو انت دي دار غاز تان بلوس تنطو توجور الموا باسكو الا بصح ثاكي لقتي لوين تيبدلن لان كايني باغ اكزومبل كايني يقلي لا سوسيتي كاين ديسيدي انا خدمه كادي يرسم ثم دورتينا مكاتيلي هذا عاش غير كنبغي ماشي كنبغى نويا عدنو غال غير ويكروس وايض ايكروس وايض نتا اشكاليه الجسد الكره ياكيك وغالن ذا التابعي ثم الطوف ذا الهم نورغاز ذا الهم نتمتسي وثم الطوف ياكي ثوغال نتسات فيكتيم نلجث النس يلزم التحرزي مانس يلزم تعسي مانس يلزم التفري مانس وما تبين مانس التاويل بلايل عمر النس لي سوسيولوج لي بسيكولوج مسلايين في الكور في الجسد إشكالية الجسد هذه التاريخ مام آدم واحد واسمهني خلق ربي الإشكالية ثم زواروث إلا إشكالية الجسد
أتاتني فتح حديثك. Bon, la physionomie, le body, c'est l'extérieur. La femme, bien sûr, c'est là la différence. Il y a de l'apparence. Heureusement, c'est là la différence. Je suis là la différence. Le nous lâchit, il y a les utiliser au problème. La femme, ben oui, la femme, معروف سلابوتينس الرقه رقيقه باغابوغ الوركاز اركاز اللي ماسكولان يسعى لا فيزيونومي نس كتقارض لا رياليتي سوسيال وان خزر انوالي اركاز نسي الجهه تيلاوين سي الجهه تيلاوين خزر تيلاوين اركازن دانا درنا تيلاوين او جو سي با بوركوا لا فام لي سورفيي كي ماشي لي سورفيي لا غالب تجبد سيدويزونت سيدويزونت سي اون تاوي اول ذولاغ تاوي ذولاغ ميم يا ليماج تجبد لانك زيكا كاع دند كاع تعدد تسليث لان لي جون لي براتيكون لان تزالن نقل ندور عند تخزر انت نيك نفيجا في الاستازالي تسليث نفيجا في الاستازالي بون هكا الله غالب سي اون ناتور سي اون ناتور الشم ديال لا ناتور الشم داخل لا ناتور يمينه قال سي با في لا ناتور ولا يمينه سي با اون ناتور باسكو كاين كثوره كما تعديض ذاك كما بغا تعديض ذاك يلزارك مدوالين كما بغا الله هولندكم تتوالينا راه باسكو ندي باسان الحيوانيه اللي كنزرع نطوتكم جنس نزرع كاي حيوان داين ترى نهضر في القيم الانسانيه كمزرع انسانه من كم نمدانا من كم صعيد لي زيدي صعيد لي زيدي الصعيده نستيل اللبسه صعيده نستيل اللبسه الصعيده ما كتلحو صعيده ما كتلحو ما كتصغرض ما كتغرى مي داكي دائما مازال غير لي لا بيراميد مسروته مزواروت الاحتياجات الاساسيه لي تابريميتي مازال غير مزواروت خاطرش ما نروح لوروب وانا نروح لوروب هذاك تخدير ساعه لي تكنيك la preuve, pardon. La preuve, même les Européens, les Français, les autres pays que l'Occident, ça تخدرن plus que nous. Ça شنو ني l'observation سن ماسك ديسكريت هاد القرطيطه تيجي خزر نورمال من كل داك تيلاون تخزر تركاز مي تخزر غير فوا يشبح توالي مي تقيم تمضو تخزر كون كواتينا كي غير تسكا كام داك وين ولا شي وين الا كاين لي تيغ موند باسكو زار انت ستانوبجي ولا يشمد لو نيفو باردون يشمد لو نيفو باغ اكزومبل خزراغ العبد خزراغ اثوالي غاديك سغنيو لينا تو ديبون لا ستركتور المخ يسمح عندي يبوظ النيفو ينس